እዚህ ደሳለት ከቦ ሚዲያዩ ለታውት استمددنا ሕጂ ጀሚርሎ ክሳፍጻመ መደብና ምሳናኹም ክትከታተሉ ብኽብሪ ንዕድማኩም ደሳለት ከቦ ሚዲያ ናትኩም መረጃ صعب صعب صعبني صعب صعب صعبني كلاي صعب كبراتن دسالت كبو ميديا ناتكم رجع شير لايك سبسكرايب ጉዳይ ኩሉ ግዜ ዝም ቢዝነስ ዝብሉ ሰባት ክንመሃርላ ዝግባአና ሓፍትና ዘጋጥማውን ትዕላላ ተሰቢኹ ብጣዕሚ ኣቲ ማለት እዩ ብዙሕ ሰፍካ ተሃሲሎ ሓበሻ ማለት እዩ ስለዚ ሕጂ ኣብኡ ገሊኹም ስኹና ኡኒየር ክንዲኺ ከምኦም ይኽገለ ዝበልኩም ኣለኹም እዋ ሓቅኹም ከይፈለጥና ስለዝኣተና ግን ሎማዓልቲ ብዛዕባ እታ ቀዳመይቲ ኣርቨርሳይዝ ዝገብረላ ዝነበርኩ ኣነ ኸማን كسارة أفغاني فني زبالكو الساحي زي ما تقول لكم إذا بيزنس فيها بزحت حواتنا نحنا بيزنس علنا أبغزا خوينو ما بزحتو شرشرة ولا زي ستايزي أبغزا خوينا بكمبيوتر خون بدخونه سمارت فون نسرحه ما بزحت خو أنا دي قولوا عيز خون ندابلا الزارة مالتي أنا نبع عليه الزارة منيرة التي زبلة زنبركو كمان كم سألكمي مسبس أتيكوين انترفيو زقبرة زنبركو إذا كان جيجا خمس نبرة حجي خمان حوات يقصلا سلازلوا سب اي غدفون مالتيو كتنقو حجي انا دلي زلهو كمت نحنا تحسينا يا زوصانا خيتوسوي ازي بيزنس ازي سب كيم صاخايو غلا زبحال بعلي سيستم زسرحالكا بزح انت شوم يزلوا ግን كومو ايكوناني ازي سب اندام صاخاي سلازي اتي زربح سبكا كابت سب يزخفل كابت سب سلازخفل كل ساعه سنسلتي سخا سب تمص اتلا على يزلو يزربح شعور قسفات اذا بيزنس زي كاتو خلخو احواتنا مالتيو لك كمت انا ادفرتايز غبر زنبركو كمز بيزنس علنا بفلاي ندقلع زخون توسخ دخون كم بارت تايم خون دحر مسعبي خادما كم بزح ربحتات كترخبلو تخيلي خاندابنا بزح الزاربا سلازنبره كم دما انا دقلع سلازنبركو نان سميعي بامنه تنبر وشت مرميره اتخون دغنا حبي يخل شع كم زلنا يمزبلو زين سبا زي الحج انت ينزبلا نيران افت غزيتي مجمرتها 104 ابالنت مالتي 140 شعتن تخفلمو شعود ما 3 معامت غرانت لك امونغو 3 معامت تزي كتاتو تزي دليخا ريفاند خد غورو غنزبكا تخيل ندحري كملس يخيل ابانك خا ينزبلا نيران دحر دليخا خا بدحري برودكت لنا ينزبلو ات برودكت انتاي مخانو اي غلصني مالتي وشت مساعتها خاتفلطو انا جن او ገንዘብ ኢንቨስት ገረ ማለት እዩ ልክ እትትካል ከም ሕጋዊ ግን ንዓና ዝጠቅም ኣይኮነን ሰብ እንዳምጻኻ ትኽፈል ማዕረት ክንት ተረባሕ ዝበሃል ኣይራኣሁሉን ኣይኮንኩናነ ብዙሓት ሕዋትና ስጋ ሕጂ ነዚ ኣይጎደፎን ይሽርሽር ኣለዋ ስጋ ሕጂ ማለት እዩ ንሕና ማኪና ገዚእና ንሕና ከምዝ ገርና ንሕና ገዛ ገዚእና ኣነ ኮችኩስቶ ይበሃል كمزي كنت زع عمت جيرة 5 عمت جيرة 4 عمت جيرة 3 عمت جيرة ندبلا بزحات الزاربة لوا حنت حبتنا حج بقدماي أفتق زيت انت حزاركو أفتحتك تأتو دالي عزنبرت لي حنت حبتنا ماكينة تجزأت تسدر لينا باي مالتي
إذا سبزي أمسخ تسرح نيرة الصدق يلهن سلمت على حتى قريبة هاللي سبعي ليا أنا بيزنس نهزبي هاساي سلازخني حرام كأسلازخني كاب جنزب أمس إيكا سلا تغفل أو قاريس أيو حدا سب كأزوت خوي لن يليا حق بحق أنا أو حدا سب زوت خوي لن بزح حسبات كأطويلهم بتحتي تمزجيبوا منيرهم بو حدوث العلمي تسب تمزجيبوا نيرو اتيوم كن أتينا إلهم زنورجن حمش تسبات خانو نعخي أمين نايناجن إيلات نبفلح حنتو قال بنبرت أوداتو النيرهم أنا خونتاتو مسرع خشعو إليهم بحق مستاكوش تزارو إليهم تاكوش هم حلاليه أساون قديس أصلهم سلمت يستخديت قلت لنا نابكوش تحلفنا إلهم قاعد صغدات جيرهم لي إليهم شعمو ودأتها سمعو أنا زروح كلنا قريب الليل انترفق جزيت فيه وذا أيكونن كقليل أيكونن أب كمبيوتر مولو معلتي نايسب كتملس حدا صراحة كايز سايز قبركها لك استرس يخاتخول ناي سوشيال ميديا كل ساعة زي نيتوركر تخينكا بتعمون استرس على وقت كله لك مالتي وي حدا سرع وقت كون على كامبر كم زنا هنا كبلعي له بغن عنا زات وي عينه قولني لا مالتي حدا حرامي بجمر تزحتنا اللي كمان سلازي اليوم انا نتم سبات مالتي شعو انا ربحه زي رخف كله اقاريص يالله زحواتي كم صقم الله اليوم انت حيد امو خمزيل كارفرتايز تقبرني يركيلومني ومسيلني زي ربح كله ربيحه تبلني يركي إلومني ربيحه إلا تزاربي أي فلني أنا لك كمزي جوارو سلا تبهلنا بوش مالتي كل ساعة كمزة عينت بأرفرتايز سرح نجار حق له مساعة خات مرت له ناتو حدا أنت يمزبلوها قدامي لك نسخة مثيل كأخيت مالتي السخة حدا هبتام مثيل كأب أدا يجلس إيه له هبتام مثيل كأخت مسألك ود تخينو بعد لانجلن تخدينه مسألة قال دم زبلة تخدينه مسألة كوم دم لايف كتوصل كلا فلتر زخانة بسئل مالتي فلتر زجبرك كاميرا بلاخت مسألة ديكوريشن ديت فتحينا أنت ديكوريشن تفتحينها نعيزل لوا جزئة لك زين الساعة مثيلة تقرب على لوا مالتي كم ذا أنا تغيله مثلي مسئة يزله سب أي مسئني ما بزحته هبتعمل تمثيلهم وكانت الزرب أنا تسب زئمن تبي لم يم أرفرتايز جبرو مالتي لك عقم يوم زبلوها مالتي سلز خمس جير كها سبتمس أفتحتها حجي ربح سلزي رخوكو دحر دوليكم وتو تزيكونا 104 شعتن كسحبوا تقوليكم اليوم قال يوم سحيبه ما قال يوم قاعد حان وش تأتينا ولا تمرت التلوث زي المهارتاي تجمع لوينهم زعته له وسحجي برايفت جروب اللو مالتي إذا تكالزي أنا جيك يزبهال أب جرمن اللو مالتي أب ديزل درف نويح عمتات دسرحي زق نويح عمتات كسرح كله انتهي مالتي حجي أقول علي 100 دي قلت 100 قال سبعة اللو مالتي قل أتي أم ربعين أبنى الدحر 100 شحال يوم كينهم أتوم عسران حميشتن شحيم أكتيف زلو مالتي أتوم زلعلو أتوم 7 حميشتن شحسي كم زناتي يزقودوا فوهم قل أتو كل شع أنا هنبع عليه جابت جروب على خو عاوزن مسلم يزال خو قل كنت زو جروب على لنا عند ولد مع مشهر شهر خوانا مالتي قالوا جروب علىهم دريم تيم بحال جروب علىهم مالتي تيجن أنا جيكي بحال برودكت لويت برودكت زت من حبرة سبنا وناي كوناني نعي مسئنيو ماشين على ناي ماي مساري قالوا دم أتم دم بزاكتو أتم عن سباقتو أتم كارنشيم كتتو أتم حماتيم كتتو أتم لقج والكتتو أتم طلما كتتو أتم سرايا كتتو أقول لك كتتو لامزال سحرتم كتتو كباب سمرا كتتو أنت دقدتكم تمتو مسينا لدبشنتو نوكد بحثتو سبعي سبعين يوم تمتو أنا كبابي قرنا خدوز بهلا بيرترا عد توليد زعابي خي حجاب زي قرنا خدوز بلك هذا اللي عد كبابي 450 جبار زركبوا عديا أبتا عدي أزجي حدقا استيقوين الله قرنا خدو نوزبا دي أبي بوتاي نوزبا لقوا عن سبع كبابي حمبرت زلو أوكي حجب زعاد انتهى قاتي مسلكا كلتا صوم نقبر أو حدا قلعة كمزي أنت قرب قريت كايلو مستتحازو
ቆልዓ ተመላልስዎም ወታደራት ሃሪሞም ብጥይት ቀትሎም ተዓዲ ኩሉ ሓንሳብ ሕጭው ንምንታይ ብጥይት ትቀትልዎ ኢሉ ምስተሰ እታ ዓዲ ብሙሉ 450 ገበር ዝብለካ ዘለኹ ነፍሲ ወከፍ ካብ ገዛ ኣሲሮሞ ማለት 450 ብሙሉ ተዓዲ ተኸቢባ ተኣሲራ ብሙላ ነፍሲ ወከፍ ቃርና ከዶ ዝብል ታሲራ ዘለዎ ተኣሲሩ እተን ከባቢኣ ዘለዋ ዓድታትካ ከባቢ ሓበላ ሊባን ገለመለ ዝበሃላ ኣለዋ ትፈልጠን ማይ ብትኾንካ እተን ከባቢ ዘለዋ ብሙሉን ብወታደራት ተኸቢበን ኣለዋ ንዝኾነ እውን ሓቲትካ ክትረኽቦ ትኽእል ኢኻ ዝኾነ ማለት ኣብቲ ከባቢ ሓሶት ክብለካ ዝኽእል የለን ደውልኩም ዝኾነ ከረጋግፅ ዝኽእል ሰብ ደቂ ከባቢ ወላ እንተለኹም ከባቢ ትፈልጥዎ ዓድታት ወላ ተለኹም ትፈልጥዎ ኢኹም ደውልኩም ኣለኹም ኩሉ ብወታደር ተኸቢቡለት ዓዲ እቶም ዓዲ ቶታል ተኣሲሮም እዮም የለውን እቶም ጎረቤት ዘለዋ ዓዲስ ብኡ ሓልፋ በቲ ከባቢ ድሕር ቃርና ከዶ ከይትኸውን ሲ ታሲራ ኸዮም ተፃርዩ ዝኾነ ኣረጊት ሰብኣይ ይኹን ማለት እዩ ሕጂ ተማዓድስ ሓደ ቆልዓ ምስ ቀተለ ወዲ ክንደይ ዓመት ይተቆልዓ ንሽተይ ብጣዕሚ 18 ከባቢ ገብሪ ነብሱስ ብጣዕሚ ከማን ኣብዚ ከማን ፖስት ገለ ለሞ ነይሮም ከማን ብዙሕ ማለት ኩሎም ቶም ስድራና ተኣሲሮም ስለ ዘለዉ ሕጂ ተቆልዓ ንቡር ቀብሪ ከማን ይረኸበን ወልሓን ኣገዳሲ ይኮነን ምትስእልናቱ ብዝኸስታይ ክነብሎ እምበር እታ ዓድስ ዝኾነ ደዊልካ ክትረጋግፅ ትኽእል ኢኻ ኣብቲ ከባቢ ዘሎ ዓድታት ወላ ደዊልካ ማለት ኩሉ ሓቂ ምዃኑ ማለት ፅሕፈለይ ኣለ በዚ ኢንጂነር ሓቂ ይብለኒ ኣሎ እስኪ ቀፅል መዓስ እዩ እዚ ሕጂ ሎሚ ትማለዲ ክልተ ሰሙን ይገብር እቲ ቆልዓ ካብ ዝቐትልዎ እቲ ዓዲ ግን መዓስ ተህስዩ እታ ዓዲዳ እኳ ሽዑ እዩ ምስቶም ምልሻታት እንዲኦም መጀመርያ ክስታይ ገይሮማ እቶም ምልሻታት ምስ ተወሉ ሽዑ ከቢቦማ እቶም ወታደራት ነፍሲ ወከፍ ሽዑ ሕጂ ብቶታል እዩ ደንቤታት ኣሎ ተረዲኻኒ በቲ ኩነታት ወላ ደንቤታት ኣሎ ሕጂ እቶም እቲ ቆልዓ ካበይ እዩ መፅኡ መለም ዝተባሃለ ገረብሲ በዚ ደንበታት ይቆሪፁ ገለም ዝተባሃለ ገረብ እንታይ ፅናሕ ምሕዘኒ ተኣሲራ ከላ ብፍላይ ዛ ትብላ ዘለካ ከዓ ሕጂ ሰብ ሓደ ተኣሲሩ ኢና ንሰምዕ ዘለና ክልተ ተኣሲሮም ሕጂ ግን ዓዲ ምልእተይ ተኣሲራ ንብል ኣለና ቶታል ብለካ ኣለኹ ሰብኣይ ምስ ሰበይቲ ማለት ቶታል ተዓዲ ዝኾነ ሓቲትካ ክትረጋግፆ ትኽእል እዩ ዘን ብለካ ዘለኹ ዓድታት ብዙሓት ጠቂሰልካ ከባቢ እያ ንሽቶ ኣብ ዝኾነ ኣበን ዘሎ ካብን ዝውለት ሰብ ሓቲትካ ክትረጋግፆ ትኽእል እዩ ዝገርም ሕጂ ብቶታል ዝቆልዓ ከም ዝብለካ ዘለኹ ኣብዚ ደነቢ ገረብ ቆሪፁ ምስ ተባሃለ እንታይ እቶም ዓዲ ተኣሲሮም ምስ ከዱ ካብኡ እቶም ዓዲ እቲ ደንበ ዝበሃል ኩሉ ኣንድድዎ ተባሂሉ ብቶታሊ ነዲዱ ሓውል 10 መዓልቲ ሂቦሞ ነይሮም 10 መዓልቲ ከይፍረሶ ዝፀንሐ በዓሉ ማለት ብሓዊ እንዲዶሞ ነቲ ደነብ ዝብለካ ዘለኹ እቲ መንግስቲ ዝንድድ ዘሎ ሕጂ ወታደራት ወሪዶም ፀዊዖም ብደንብ ሰራዊት ወሪዶም ናው በቃ ኣቃፂሎሞ